أيها الأخوة الكرام، أيها الأخوات، نحن اليوم بفضل الله عز وجل في مؤسسة تنبيه للصيانة والنظافة نقدم سعر خيري ريال واحد فقط لا غير لغسيل السجاد في جميع مساجد وجوامع مناطق المملكة. بفضل الله عز وجل نقدم خدمة التعقيم كما تشاهدون هنا مجانا لجميع المساجد والجوامع كذلك. ولذلك كل من ساهم في نشر هذا العمل المبارك بإذن الله عز وجل هو شريك معنا في الأجر. وهذه الخدمة بفضل الله عز وجل نقدمها لأغلب مدن ومناطق المملكة. ساهموا في نشر هذا العمل حتى تعم الفائدة لأكثر الجوامع والمساجد بإذن الله في جميع مدن ومناطق المملكة. نسعد بتقييم أعمال المؤسسة بعد الانتهاء من التعقيم والتنظيف من قبل أئمة المساجد والمشرفين عليها حتى نزداد عطاء بإذن الله عز وجل. نحن مع وزارة الصحة ضد فيروس كورونا. مؤسسة تنبيه في خدمة الجميع. حياكم الله متابعينا الكرام، بفضل الله عز وجل احنا شغالين الآن تعقيم تطهير لجميع طبعا مساجد وجوامع محافظة جدة كما تشاهدون. طبعا التعقيم والتطهير راح يكون بإذن الله عز وجل مجانا لجميع جوامع ومساجد محافظة جدة. احنا الآن شغالين حقيقة في ضغط، أرجو يعني الواحد يتحمل شوي، وكل واحد راسلنا على الواتساب راح إن شاء الله نوصله إلى مكانه بإذن الله. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. استضفنا اليوم مؤسسة التنبيه للتعقيم وتنظيف المساجد وفي معهد الدفاع الجوي قرابة 13 مسجد، والشغل كما يعني ترون أمامكم شغل على أفضل ما يرام. جزاهم الله خير الأخ عبد الرحمن، مشكور، جزاك الله خير. حقيقة عمل مشكور عليه، والسعر حقيقة مغري مقارنة بالشركات الأخرى. الحمد لله تم العمل والتطهير وكذا، وحقيقة بيض الله وجوههم ما قصروا والله. أنا في المسجد وشهادة لله، يعني قاموا بتنظيف المسجد من وإلى وتلميع الكراسي والخشب والمنبر. مؤسسة التنبيه لخدمات بيوت الله عز وجل، طبعا هي بإدارة الأستاذ عبد الرحمن الزهراني. ما شاء الله تبارك الله، عمل جبار وجهد وإتقان في العمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدد الإجراءات الاحترازية خلال تعديل المسجد وخلال أيضا تعديل الأسطح، وعدد من الإجراءات إخراج دورات المياه، التنبيه على المصلين بإحضار بالوضوء في المنزل قبل الحضور إلى المسجد، وكذلك بتعقيم الليلين عند دخول المسجد، بالتعاون أيضا مع وزارة الصحة المديرية العامة للشؤون الصحية في مدينة جدة. تم بحمد الله عز وجل أيضا قياس درجة الحرارة، توعية المصلين بالإجراءات الاحترازية. كل مصلي أيضا يأخذ ويصنع السجادة الخاصة معه والمسجد الإلكتروني أو المسجد الخاص. هذه الإجراءات الحمد لله عز وجل أثمرت الشيء الكثير، وجدنا الحمد لله وعي الآن من جميع المصلين خلال هذه الفترة الحمد لله عز وجل.